جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتاك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء. تحية لكم، مرحبا على قناة التونسية. نتقابلوا من جديد في اي تك باش نحكيو على اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. مرحبا بكم الناس الكل. هذا شنو عندنا اليوم في اي تك. اليوم في اي تك تفاصيل الكونفرنس دو بريس نتاع نوكيا في الموبايل وورلد كونغرس في برشلونة. La Citroën C4 Picasso بسيستم تيليماتيك ديفلوبي في تونس. فاي دو سيكوريتي في الاي او اس تجبر ابل انها تعمل ميزاجور للاو اس موبيل متاعها. كيف تعرفوا الناس الكل، في اول الجمعه بدا الموبايل وورلد كونغرس في برشلونه. الموبايل وورلد كونغرس هو منتدى، هو كونغري عالمي يصير كل عام في برشلونه في المده هذه. هو يعتبر واحد من ابرز المعارض في العالم اللي تطرح فيها جديد في مجال الاتصالات. باش نرجعوا نحكيوا الايامات الجايه على ليفينمون هذا باكثر التفاصيل، لكن باش نبداو اليوم التغطيه نتاعنا على قناه التونسيه من ليفينمون تاع نوكيا اللي كان نهار الاثنين اللي فات. شنو صار في ليفينمون هذا، شنو اطلقت نوكيا؟ تابعوا معنا روبورتاج حصري على قناه التونسيه في اي تك. Good morning, everybody. Good morning. Thank you for joining us at Mobile World Congress 2014. من غير تضييع وقت، نوكيا من الساعة الأولى في الموبايل وورلد كونغرس في برشلونة تعلن على جديدة بالنسبة ل 2014. الجديد نتاع نوكيا ما كانش فيه حتى سسبانس، بما أنه الناس الكل كانت تستنى في تليفون جديد يخدم بالاندرويد. هذا اللي ما صارش. نوكيا كشفت في الكونفرنس هذه على نوكيا اكس، وهي الجامة الجديدة متاعها اللي تخدم لي زابليكاسيون اندرويد، لي زابليكاسيون ويندوز فون، et les applications نتاع ويندوز او اس كيف نوكيا هي. لي زابليكاسيون هذوم الكل يخدموا على نوكيا اكس بلاتفورم. الانترفاس نتاع النوكيا اكس تشبه برشا للويندوز فون، لكن بالفاست لين تنجم تلقى قدامك لي زابليكاسيون اندرويد. في الجام نوكيا اكس نلقاو 3 سمارت فون. النوكيا اكس باكران 5 بوس، 512 جيجا دو رام، 4 جيجا دو ستوكاج، مع امكانيه انك تعمل اكستنسيون للستوكاج فيا اون كارت ميكرو اس دي، اباري فوتو نوميريك 3.15 ميجا بيكسل، un processeur dual core 1 GHz ونلقاو فيه الاندرويد 4.1. في النوكيا اكس بلس نلقاو نفس الخاصية متاع الاكس، اما اقوى في الرام والبروسيسور. وبالنسبة للسمارت فون الثالث هو النوكيا اكس ال، اقوى في الرام والبروسيسور، والاكران تاعو اكبر، الكبر متاعو 5 بوس، فيه مصورة 5 ميجا بيكسل ومصورة قدامية 2 ميجا بيكسل. مع الجام اكس نوكيا جاوبت على تساؤل هام، شو المصير متاع الجام اشا؟ والجواب كان ان سمارت فون جديد في الجام هذه، لو اشا 230 كبروا 2.8 بوس. مع هذايا بورتابل اخر اونتري جام يظهر من عند نوكيا هو لو 220، وباش يكون واحد من ارخص التليفونات في لي مارشي، بما انه سومه في حدود 22 اورو. كيف
ما قلنا ما كانش فما حتى سسبانس في الاعلان متاع نوكيا، لكن في الكونفرنس متاع الشركه هذه عطتنا برشا علامات. اولها استقلاليه الشركه اللي بعد اشهر من شريانها من طرف مايكروسوفت تخرج ان سمارت فون فيها كونكورون تاع الويندوز فون هو الاندرويد. حاجه اخرى هي نيه نوكيا انها ترجع بقوه في مارشي تعدت فيه الاسامي وقلت فيه لينوفاسيون. نعود نذكركم الناس كلنا باش نرجعوا نحكيو على الموبايل وورلد كونغرس باكثر التفاصيل الايامات الجايه، دونك كونوا في الموعد. اما توا باش نحكيو على التك نيوز وباش نبداو مع اخبار التكنولوجيا في العالم الكل، خاطر الاخبار ما تقتصرش كان على برشلونه والموبايل وورلد كونغرس. باش نبداو من تونس، والمره هذه باش نبداو مع مايكروسوفت اللي باش تبدا تحكي في القريب على ايماجين كاب. تك نيوز. سانديسك ما بطلتش برشا بعد الاعلان عليه الايامات القليله اللي فاتت. الشركه اطلقت في تونس الكلي يو اس بي دوبل كونيكتور. الكلي يو اس بي هذا اسمه سانديسك دوال درايف، فيه بور ميكرو يو اس بي يتربط على ان سمارت فون اندرويد ولا على اون تابلت تتشارجا بالبور ميكرو يو اس بي، وفيها زاده ان بور يو اس بي ينجم يربطها على ان بي سي. الحاجه الباهيه انه الكلي يو اس بي هذا زاده يتربط على لي سمارت فون ولا لي ديفايس اللي يخدموا باليو اس بي اون ذا جو. الكلي يو اس بي هذا في تونس بكاباسيتي دو ستوكاج 64 جيجا وسومه 85 دينار. ابل اعلنت من اخر الجمعه اللي فاتت على الميزه جور نتاع الاي او اس 7. الميزه جور هذه تصلح فايدو سيكوريتي كبيره في لي زاباري اللي يخدموا بالاي او اس، يعني الايفون الايباد والايبود. الغلطه هذه تخلي اي واحد ينجم يكون ضحيه وينجم شكون يدخلوا على لي دوني بيرسونيل نتاعو. الفاي هذه ترجع الغلطه في الكود، غلطه صغيره لكن اثرها كبير. بعد فايبر واتساب يمكن يصير الدور الجاي باش يكون على لاين. لاين هي ابليكاسيون تابعه لنيفر محطوطه تحت عينين سوفت بانك، وهي هولدينغ يابانيه مختصه في الكوميرس الكترونيك. الشركه هذه بدات خطواتها الاولى في الميساجري في الهند. المرة هذه لاين هو سيرفيس دو ميساجري كيف واتساب، أعلن في أول الشهر أنه ربح 120 مليون دولار في التريمستر الأخيرة من 2013، أوغمونتاسيون ب 550% مقارنة ب 2012. لاين خدمة نلقاو فيها اليوم 340 مليون مستعمل وتقدر قيمتها ب 14.9 مليار دولار. خلطنا الاي كار. تو باش نحكيو على الكراهب، والحاجه الباهيه اليوم انا باش نحكيو على كرهبه في تونس. ما حناش باش نحكيو على الكراهب البرا وشنو فما جديد في التكنولوجيا في الكراهب البرا. المره هذه باش نحكيو على لا سيتروين سي 4 بيكاسو الدوزيام جينيراسيون تاعها بدات تتباع من الجمعه اللي فاتت في تونس. شنو الخاصيات التكنولوجيه نتاع الكرهبه هذه؟ روبورتاج حصري في اي كار. سيتروين أطلقت في تونس لا نوفيل جينيراسيون من السيتروين سي 4 بيكاسو. اون نوفيل جينيراسيون خرجت في بلادنا بزوز أنواع 5 بلاس و 7 بلاس. سيتروين خدمت على الكرهبة هذه، بدلتها بارابور للفيرسيون القديمة وخدمت زادها على ان سيستيم تيليماتيك متقدم برشا مقارنة بشنو فما بالنسبة للجام متاع سيتروين، وزادها مقارنة بشنو فما في المارشي التونسي. كهرباء on vient de lancer aujourd'hui. مع الاكران اللي يحضر في التابلو دبور نلقاو حضور نتاع دي تابلت تكتيل في الكرهبه هذه لا سي 4 بيكاسو دوزيام جينيراسيون. نلقاو كاميرا تصور 360 دوغري باش هكاك تساعد الشوفور انه يعمل مانوفر. نلقاو زاد لو سيستيم بارك اسيست اللي يخلي الكهرباء تدخل وحدها وقت تختار لها البقعه اللي تحب تباركيها فيها. سي 4 بيكاسو dispose d'une nouvelle interface 100% digitale, 100% numérique. La planche de bord épurée est structurée autour de deux écrans. Dans la partie centrale, la tablette tactile 7 pouces et l'écran panoramique 12 pouces haute définition. La tablette tactile commande les principaux fonctions du véhicule, la climatisation automatique Bison, les réglages Bison, chacun peut commander. حاجه باهيه ياسر انه سيتروين سي 4 بيكاسو دوزيام جينيراسيون تكون موجوده في المارشي التونسي، لكن حاجه باهيه ياسر زاد انه الكراهب في تونس يبداو يقربوا اكثر واكثر لشنو فما في التكنولوجيات الحديثه اللي موجوده في العالم. مره اخرى نتحطوا قدام الامر الواقع، الكهرباء تدخل اكثر واكثر في ايكو سيستيم كامل من سمارت فوني دي تابلت تيليكومونيكاسيون كلاود كومبيوتينغ، والكل ياكد انه كراهب اليوم مش كيما كراهب غدوه.
موعدنا بالنسبة لليوم في اي تيك وفين نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار الجمعة مع اخبار اخرى تلقاوها كالعادة على قناة التونسية. موعد جديد مع دقيقة اورانج توا ونقول لكم في الامان. جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتاك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء.